العالمين اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. آمين. الله سبحانه وتعالى أبدا سورة النور آيام وان وركتا آيام وان أن ورولا يا أيها الذين آمنوا أتلموا المن لاتا أتلموا المن دانكنياتا لا تدخلوا بيوتا الكادم بمولكم غير بيوتكم ممن كان لبمولتنا حتى تستأنسوا فلكم فبوروك جي كما كان كي كوكونغا فنو نيامي اسما كم كمان دفاع ماري سالون كم مولكنا ولم استئناسوتي كم فبوروك وسلموا على أهلها سالون كول كنتم السلام عليكم أدخل ناكوي كو دون سيدون ندوم بان ناكوي دون ناكوي كلا دون يمرو ذلكم خير لكم والخير ما تعالى لعلكم تذكرون دوات فالسي ميرال ساكروس أكو سفر لاكو يعلم أن السلام من سنة المسلمين كنت ندرو السلام رو مسلم ولا سنة ولا مسلم ولا سيد ولا مو وهو تحية أهل الجنة أتلم أرجل دونك ولا كنت ندرو المولت مجلبة للمودة أكبادية فرنسا مرة مولتي من ناك نيو كنتم ونافل للحقل أكجويا فرنسا بندي مولتي مالي والضغينة أن ينسون من فيهم كم كنيوكم روي عنه عليه السلام يا فيلا يا مدكيلا يما صلى الله عليه وسلم قال لما خلق الله تعالى آدم برأس آدم دا ونفخ فيه الروح أي نية فياته أتسوتا فقال الحمد لله آدم يقول الحمد لله فقال الله تعالى أتلاكو يرحمك الله يرحمك ربك إماريسي نيمة المماري نيمة يا آدم أكايكو إيثاب إلى هؤلاء الملائكة كان الملائكة ليا وملأ منهم جلوس ثم ملائكة الجماعة بسيرين فقال آدم السلام عليكم أقولك السلام عليكم كيسو باليه فلما فعل ذلك آدم يوكي رجع إلى ربي أموت أماركا فقال أماركا يكو ولم أعطي هذه تحيتك من ملكون دندروتي وتحية ذريتك أنا لا بعد يديم البلد كنا ندرو السلام عليكم والسلام عليكم ينترك كي نمويا كي حسنة ولا كي نمين يدانكو أي حسنة ولا صوت وعليكم السلام نمين فريا حسنة برومتا حسنة باي أدو حسنة كلين بعشر أمثالها لا ينتظر بكاجني نيكم موي السلام عليكم يا حسنة ولا كي أدو حسنة باجورة تنلا ناكو وعليكم السلام حسنة أفنى ولا صوت سا أجو أنيون تنلا كنت ندرو ومواجب والتي مولكان بركة سيني ومفرلولتي الموك السلام عليكم واجب لا فري برنامج فرن كاستاما بري كاسيني ومتكون واجب ولا فاون ومكون فرلولتي كذلك لك ولا حييتم تحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها نيال كنتم ندير نيال كنتم يدي ناتا سيدي يفني يدي نيجوا كنتم ناتمي كنتم برناكو السلام عليكم يسوع جام جنوبولي بيجي هكذا تيا فنفابندا واجب ما عليها فاتيا كله إذا من صنع أطلع كموت مندلا فحيوا بأحسن منها أو ردوها رفع الياسين دي ناكو السلام عليكم يا فا وعليكم السلام أبتيا ناكو السلام عليكم ورحمة الله يا فا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ناكو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فا وعليك السلام أبن ولا سأل مثلا مو جماعة مكلو مو جماعة كندم فوم ومو جماعة نمكلو أجو فوش ودول وسنو أسي وسنو بدنا البيع فرام فوق البيت ياتا نال بيع جال بيت حضران توصف نمو كلي أجو كاجندل بدنا مو البيع فريا دام كي بيت حضران توصف وحصل بأشياء أمثالها ما مريا فهم أكو فإن لم تجدوا فيها أحدا نال مو ترجي بومكونو فلا تدخلوا الكادون جيري
mola bu koy kondo do sala do mo medan ko yi ima nyandu naje ni dun taje téléphone to ñe hatta yu'zana lakum furiya juttu bele kale do wa qillatu marjaw nika ko alimuru farjaw alimuru huwa askanakum wa sanyara atlier wala betiyata la fana والله ما تعملون عليم أتلوك كم بركاتهم ليس عليكم جناح جنوب من ترالنا سيد من ترالنا جنوب من ترالنا الجناح هنا بمعنى الذنب أن تدخلوا بيوتا ناس دموكم غير مسكونة فيها مم مول من تصبتين جي فيها متاع لكم جرام بالي أو الله سلف مجي والله يعلم اطلب لندن ما تبدون الكلمه لنكنما وما تكتمون عن الكلمه ما هو ها ما كسيل من يالك فنتي ها سادا نودو اني ما سلام كار موتجي المول فين فرانتي مولا يجي عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه اكتامن سودو كان يعيش ليلا aka suro tama bake ni moliyela anin ibn mas'ud abdullah ibn mas'ud ani wala kata tumodo ka yatalassam tumodo aka nawo min yakuma fo moda sudela aka tama sata kono aka ta grand place to akela mo aka okere lundo anata nata rasul tamola alama ni madam فطلع من خلال اللبان أن رنا جيروكي بندا فرولا فإذا شيخ بين يديه شراب أي كبا كتوجي كبا با من فهم كافاك دولو أبا نياتري نيالا وقينة تغنيه سنكتو البجي كدون كيلو لاي فتصور عمر ناتنا ساون تطولا بندا بسرون دين فتصور أناتنا تطو ساون فقال عمر رضي الله تعالى عنه المال ما صح للشيخ مثلك أن يكون على مثل هذا الحال أكاي كو نيت دالك كي با نمبر تكو كي يترني الحالات دولا بدور ياتري نيار سول بدور بدون كلو لاي وقام إليه الرجل كول تاع أي عمر وي فقال كايكو يا أمير المؤمنين كما من الله يعفنكو ونشدك بالله ميدان لا أنت الله كم إلا ما أنصفتني فويتلين يكيد يسون نكيتيا كم يتلين نيتيما مناصفة بلمو تلين نيتيما حتى أتكلم قلت ديام نوي نيجان فقال أكايكو قل أفو يقول بيدا قال أكو إن كنت عصيت الله في واحدة نندر لا سوق سنيا كلين فقد أسيت الله أنت في ثلاثة إتي أثلاث سوق سنيا سوا أكو مري نندر أثلاث سوق سنيا كلين إتي أسوق سنيا سوا قال كايكو ما هنا عمر كان من مو كول نندر أثلاث سوق منوتو قال كايكو تجسست يجاسوس ياكي ولا مو يه سكريت بوليس ياكي ها ينكسكسي تجسسو مولتي وقد نهاك الله أطلع يفتن يوم عليه لكن كان أوكي أقول لا تجسسوا حجرات كنا بيجي أيام وان آية نفلا لا تجسسوا الكلام يوم كسكسي كنيونا كل الميني إتى ولك ورسوارت يكتب فرنساو وقد قال الله تعالى أطلع بيجي فرقه وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها المانيا نرى بومل سنوكا بومل كوبرا المانيا نرى ولا واتو البيوت من أبوابها أنا كو أنا بومل لي بنا بصرني إما أنا فويت روسا وين أرانكا ودخلت بغير إذن إذن نك أنا فنا إما نجلت بلاني مي على الدنيا قال الله تعالى وقد قال الله تعالى أطلع بيجي بانكيركو لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها عليه ولا فد الكلام ده بونكرو مما كان لبونتي فالكم ببوروك عليه مول كونتون إتموكي قال عمر كايكو صدقت يتوجع لفد فأنت غافر لي فشيا فمنوبا هكتوني يتوني فقال كايكو غفر الله لك ألم عليك فركي
فخرج عمر يبكي عمر فنتراوكم ولا الله اكبر هكذا من كده أفنتراوكم ولا ويقول ويل لعمر إن لم يغفر الله له إيه يعني كتب عمر يعني على الله ما يفهم الفونكوف أفهم هل تونيالا عمر بن الخطاب لا إله إلا الله ها أسا أمن فينكي أسا في أسمن تابع أفريقيا أمن فينكي بعد بقولوا دمو تاتة مومنتو وتمو ولي كندين أسكي بقولوا وباتي حسنات الأبرار سيئات المقربين حسنات الأبرار سيئات المقربين ها قل للمؤمنين أفضل كان يعمل يكو يغضوا من أبصارهم سيناكاس ينابت ها غض البصر أما يحرم عليه كيناكاس فنمن جيبوا حراماتهم ويحفظوا فروجهم سينات فرنتك ها فرج ولم نياتوتي من كتبوا فروجهم كافين فرج بعد فرج ومشق قلتي شق بين في الحائط فتوبر لك فيها شق ومشق لك ها ومفرج لك فرج ها فرج ومنياتو لك ويحفظوا فروجهم سنياتو تنكر جنوما ذلك أزكى لهم والسنيار بيتولي إن الله خبير أطلم لنا بعد ما يصنعون فنائك من بارا عيسى بن مريم عليه السلام عليهم السلام إسانا بما به أنه قال أكو إياكم والنظرة ها مالي أمر الفرجي بروما دي فإنها تزرع في القلب شهوة أكا شهوة تتم وصل دموكونا دي نيكا مسوجي بباكي فرفو فمن يارونكو أجيبو من ديكا أجيبه درو أكا شهوة لكي سن دموكو ولكن سوكولاكو فنظرة فابتسامة فسلام فكلام فموعد فلقاء فنظرة فابتسامة يجيب اسمه فنظرة فابتسامة فسلام فكلام ديما يبان بالتيم فموعد فلقاء أسناب نيمو سوجي أي نيابو فنظرة راجي بلال فابتسامة نساجي مويتا أفرم مويتا فسلام إساء كنتو سلام إبراهيم دولي بيرسان جيرو سوال بنار فابتسامة فكلام فسلام فموعد مبرد بلاكار لا تبل ابن دولي بلاكار مبرد بلاكار لي فموعد فلقاء الباب النجم والله نظرته سهم من سهام الشيطان الشيطان لا تمول دولة ما تكمل بوم منا يا نهي كاجيبه يك موجين جيبر فلو جنبو من تراورو برني تاور يا جيبه كورنكي مو تاولتي نظرت الاولى عفون معفون عنه جيبر فلو يا جيبه يا بنتافي يا فتي ولا لي والذي يليها عمد برمي يا جيبه كوري مو تاولتي في الأثر يا ابن آدم لك نظرة الأولى أبي كتابه قلت ما كنت قلت من يانكو يسافر وقلت لك هذا ما ديمو وكاينا أكاي بجيبر فلو نيسو ولا له مو تال ما بالو الثانية جيبر فلان يوم من يوسف جيبر فلان يوم من يوسف يا جيبه يا كوني مني هذا ما بدي يكمل بني جنبتي برمي يا سابو كركي باجي بلا كوني bara nyata na wala kuma abe hadiso to nyata na wala kuma ka fa wacce mosh abuka songa la fa adan kan ya il faut ça ko nyewo mo nyete bar ko ya seri ko ya jibe akiyo ya tamande mun be ji abe hadiso to kilako adminu li sittan min anfusikum admanu lakum aljanna al sanka yanne al fawul bala ku worola bala sanka yali aljanna wala إذا من وقت فأصدقوا إذا حدثتم أصدقوا إذا حدثتم التونيا فو نالي مول كتانيا التونيا فو وأوفوا إذا وعدتم الما فندلوك نالي مول لايد منا الله يدو تمندي وأدوا ما اؤتمنتم
الفو دي يكرف منا الكرفو دي أنياما أمانة توم يا ديلا يكرف منا يلون نفلا سبندو كرفو لهم نافلوم يا ديلا كرفو لهم ديمل من يدي وان ديمل لهم كرفو لهم اللي سندي ماريو المكو يا ديلا نيام واحفظوا فروجكم اليال نياتو فلان تانكا جينوما غضوا أبصاركم اليال نياكاري اليال نياكاسيدي نياكاسو كوليات وكفوا أيديكم اليال بلو فلان موتا haram kuwol kewma in kuworo kila ko nimme santiat yewol santiat ay wala ye tanka france tanka arjano ko bitaje na ko bitaje ha ko bitaje aba hadithu baynama arju yusalli ko aba hadithu ko kekiri aba salola iz marrat bi imra'a musota mitala فنظر إليها مسوء جيبه واتبعها بصره أن يابرز مسوء النوم فذهبت عيناه الله أكبر فلوسه أفين كده والله تكلم كانوا مسوي موكل دول ها كانوا ألا موني مالين وقل للمؤمنات أفضل كن يا مسوء ليكو من لا تعالى يغضضن من أبصارهن يسينياكاس ينيابك ويحفظن فروجهن يسينياكو فنانتاك ولا يبدين زينتهن كان لا نيرو الفنتيندي نيرو مي كاسي دي كان فنتيندي الا ما ظهر منها فمن لن كان متجيدي الكتاب ما ظهر منها ولا مو ابو كان تقولتي من بابلوتو ان كنا نبتر لا بلوتو فولي ان خالو من كتراسي موتو ولا مسن تقولو مي كاكي سمو دوما فولي الا ما ظهر منها فمن لن كان متجيدي bari ala qurtolu tultutalu alin cenolu wol man yanka fundi anyanta ngobiti atlo mura fe aya kam fana muri akam fana minin comme na fe ko jilba bodu isaji wol besi muri bari bur kamato ko do men ka taraje ya alin ko naldo wol ti fundi na banta la ma zahara minha wala yadribna bi khumurihinna silati kota ay busaro kala la jobehin isol kande comme ni mo murte tiko isi jam be muri asna fa ay sobe mo wala abdul ziyata wonna ila nyaro kana funtindi illa li bu'ulatin nafake manol dammaye aw abaihin wara fa fa manol dammaye aksu bil aks ha aksu bil aks ha kama wotol malas ni be finde isa fundindi ha isa mabono kewal ma ni ke ma bunkono isa dum isa nyarol dum bade man yanna findin la kewal banda kama bo kewal ma sai findindi dole ha sa wol be kedi sai wol de aji aksu bil aks sai molu ka nyaro ma boy kewal male ka fundindi kewal banda wo ko rin mol be nyabo wala de par ngolem ku jawati min jawata kulbe sai ko man kanya ko nyara fundin mo barika nyara fundin do chenol to antul trato bulkan ko do to mo barika da do faransi di fa no fon kan santo kene bato han pem kana waka diga fa fo bim nam yekol dandi fay yeme yalla haram ta ala ko isa fundin wo be diata bay sa ke do ke damade ni kebe bun kono isi o kolke serane foma e ko dongol siti e cenol dum asatna ko e kema sewo aw aba ibu olatihinna waram fo e kema nyol fama nyol ma haramu imade ko sila nyaro jenode kad nim famanke mo kurngoti adinke wala muso aka wajel ko madi mo nim fa kendo bar sayin ataw nyama sayin fa kurngol dol ka menke hasbunallahu wa ni'mal wakeel ko jawata ba idin ke wala muso ga ko nyina bu ndaaje le murta ngaaje Allah ya aw abna'ihinna waranfo idimolu la musolu aw abna'i bu'ulatihinna waranfo ke mañolu dimmalu aw ikhwanihinna waranfo ibadim malu men yalon ko le muy bakeli fakeli ñolti aw bani ikhwanihinna waranfo ibadim ke wolu ibadim mulu dimolu aw bani akhawatihinna waranfo ibadim musul dimolu aw nisaihinna waranfo ñom musoli ye men yalon ko misil musul nyaro usia nyaro jeno
أما ملكت أيمانهن ونفو إلى كون لمن مرة جولتو أو التابعين ونفو نوم ستر الله غير أولي الإربة من يالونكو والما حاجة سوتو من الرجال كولتو حاجة من لا مسلكوتو كبا كتل من يالونكو يفاسو فاتل ولداتي مسكوتو كتل نموس مفانا يالونكو وداتي كيوكوتو هنو كنزم تلولين سيرين تين أكون كنزم بسيرين لا بس وتمرا فتوكو ميرو لا وده حكي تفتوكو كام مفانا بقى عمارة فتولا ولا مغير أولي الإربة من الرجال كيوتو أو الطفل الذين ورندني من يالونكو لم يبلغوا إمام فتا لم يظهروا إمام ينكي إمام سوديروك على أوراد النساء مسلا أورولا مسلا من كبل من يالونكو دينول من يالونكو إمام مين إمام مسلا أورولون ولا يضربن بأرجلهن مسل كان يسمى بسبان كولا ليعلم مول سلندرك ما يخفين من ذاتهن لنيرو منك ترى ما بين فويفين يالون مسل كاكل كنا ما سيتي دوما يمتمبلا يسمو تو بانكوتو يبرو جارجارن فاسكوما فكيول ساموي bala ko moy na ni ci meyo moy aske gimbe jarabole mo bade jarabole mo te woti bitum junumo meta kabriya moy signakili sera itlo suki wala fay wuli jeta mo itlo suki ko tulo fa na kunu nga fa janna tulo ta go mo ne ka ta haram kol moyom nyen kat nyen ke signakili ya moy tulo wuli jeta ni wuti jaata mo la ko ke num bankete sahaari na nga dole jede senin manka manden ko no kita ra muskara lu mara ka ay ben be firni aka firno fu mol ka kala aka ay men be wala be firni ni tita amanya la siya kama atonya le karan la wa wallahi ko ba ni salu mo ba firni la sika firno fu mol ba kala wallahi ka ba ni be wala na aka fa adi ngona musole fa afa ngona muso bara lu no manya ka siya ba wala mu ni mo ko kale be fasara ko rem ci lol ni ano ya fo kilo ba tumato ibe alla silo kan abolole mo se manya siya aka siya ka yele mol kono baake men ya lon ko ka usifal ke ni be tabe tabe ab kumale noma won betia mu me ak yemu ala mot mo nyan nakala yo وتوبوا إلى الله كذي وتوبوا إلى الله توبوا على الله جميع البيمومي وبارو الماء أيها المؤمنون أصدقك يامول لعلكم تفلحون أدوات فاسي نيبو بني جام فري ني بغالا ما من بالام ها مسلمين فرنسا ني لا ولا بيرا والله ابكال مويلا كلا صلى الله عليه وسلم ayafo akate katubi atallama sinyake me foma siyawar silo atubu ila Allah jami'an fa inni atubu ilaykum afanni atubu ilayhi fi kulli yawmin atamarra atubi atallama bemu me daga tubi sai atallama lungolung sinyake me woto tubo mo yente yake nyaaji tubo kala akajin wala ku jin wala bonde la'allakum tuflihun do wata fasni bo يا فكو كسفر لك إن الله تعالى طلب المؤمنين جميعا بالتوبة أصلا دنت يامول بيدان لي فيتوبوا كده ومن آمن بالله وترك الشرك نمن لا تعالى يفلك في عتجي فقد تاب ما يتوب له وصحت توبته تتوب وصحت ورجوعه إلى الله أن إلى مروءة الله ولو تن وأن خطر عليه خاطر حن خطأ حكي له ناتنا مريكا ما يتوب له أو جرى عليه معصية ولا في على السوق دوكي توبة يوكل في حين التوبة إلى توبة باطلة فإن المؤمن إذا جرى عليه معصية ضاق صدره لكن يا مو نينكو جولا نينتابول سياكلين السوس سدته أسي نمسا واهتم قلبه وندم روحه إذا جاء أصلا نمو سحبه كوني ماكي ولا كوني ونوتو سيجا نيون فرن نمسا wala nyante kala ba nim mo me yalon ko yakku jawoke akata diari ni amira ka die kuma yin ku jaw kare ngakita ngakita ka die iso ndamo kon iman nimisa ko ku jaw bal so kana sen kay nama le ka mol akalla asiyab mol be fal mujahirun
wala molti men ko jaw kala modi ka fi ban tabal ka fe ngam ndel nin kar kete ngakete ka wala mujahirun ha ndel nin kar yakete ngakete bo fon nin ka kol men yeke dum kana modi ka wol feyin kan im kamalu ka wol feyin kan man ni misal وانكحوا الفتورات الايام مول منو كيتيبولو المسول فتور من كيتيبولو انا مسكن تمالي فتور ايام جامو ايم ولا موتي ما يالونكو كي ولا مستقبل كابا ايم ايام جمال موتي مسول من كيتيبولو علي فتور وصالحين من عبادكم ان مو نيمادو الله جونل كونو وإيمائكم أن الله جعلوا إن يكونوا فقراء نكر فواره يغنيهم الله لا أسيكاري أسيبنا من فضله يا فسمن تياره والله واسع أصلا ما سير وارم بات عليم للنبا وليستعفف الذين موسي فموتا لا يجدون أنك حمل من فتوى صدنو سمبوتي لا إمان كله صدنو جيسي مصر فتونو حتى يغنيهم الله فاصلا يتكارين دي أسيبنا يندي من فضله يا فسمن تياره كان كله يقول ite futu kelano ta moto ibe sabar la futu baliya bata ibe sabar la wakande fo jenna la fendi le ci futu kelano man walladina mol manno yabtaguna alkitaba kitabu ika safaro jinni yabtaguna alkitaba min malakat aymanukum fennu bulu men yan ko le mo kal jon ila maramul ka safaro jinni pour que safar diya to katibu ali safar di ñoya ko mali safar ñoya ke safar di mo إن علمتم فيهم خيرنا لأنكم خير لبيتو أليس فرد نيويا كيتادو كورا وآتوهم على ديلا من مال الله الذي ألنا فلما يانكو آتاكم أيمن ديالا ألا جوتكو بل ولا تكرهوا فتياتكم الكلام سنقول نولو الكلام فرصة على البغاء جينو كاندي كتمو جمسو تكرا مول بولو يبتو يبسا ولي ني جمسو كلم فرصة بنان بيبولو إسكافا يكو تاكو دو نينا takoro nyina ko ata jeno ka na ko do fete itam mamadi ay ta ke waliya ni a jomen na nadi tela wati man joya be kedi wote ke fatandi wala ko mol kana wala in aradna tahassunan nas mo gele takafurule alini yafudu kitabtahu ardh alhayat ad-dunya nas ma sin la silabinna kanu don siya dunya na fala ma yukrihu nima ye forte يفوتك دون كينورو فإن الله من بعد إكراههن إذا فرته كولا غفور كفر لا بما سلف رحيم النعم لا بني برجي بس كفرته أيام فات فني لقد أنزلنا لكم جندلو كله إليكم عليك آيات الله وبينات من بكويرين ومثلا أن مثاله من الذين خلقوا موت من تنبتا من قبلكم أنياتو وما إذا أن كواندو للمتقين أن يسرنا لي الله تعالى ولي نور السماوات أردن تفرغ ولو نوروتي والأرض يلمن تفرغ ولو نورو نور عند الله ما تلت هو النور هو الظاهر الذي بكل ظهور لا تألن لكن ما منصودي من لكن ما فيه لكن ما يعتل ثم بلكن ما تعتل الله أنا بانكو سواني بانكو بالنور عند الله ما تلتي مثلا نور يا نور مثاله كمشكات أمنت لكو مشكات ولا هو تمي يانكو كلام بولوجي هو من كلام بولوجي ني بوم بالو بلا فرفري هو كجي كلام بولوجي كمشكات فيها مصباح لامبو بجي المصباح في زجاجة ولامبو فرن بويرو كونو الزجاجة ولا ويرو فرن كأنها كوكب دري أمنت لكو لولو من يانكو مالا باماتي يوقد أكمل من شجرة يربى مباركة النوم يبارك ما بعدي زيتونة أتلقان كلماتي زيتون تلقان كلماتي لا شرقية أما تلبو كان كذي ولا غربية أما تلجي كان كيف فنان كان زيتون يضيء
atuluka sutiya ab marla law lam tasasuhu nar hande mama نور على نور ولم نور كلا نور كان يهدي الله نوره ما يشاء أتلس موكنا النور متولا النور نمر مية على المية ويضرب الله الأمثال للناس أتلك من سلك سمولي والله بكل شيء عليم أتلم كل بالناس في بيوتنا أبوتو أذن الله وأتلا يتوب لروك أي مول يامر أن ترفع كساتو فينكم نيكانديجي يسبون لو يسكن سانتو وذكر فيها اسمه إساتو فلم فينكم بومول كون ولا مسلول نجامون سبحوا له فيها سبحان الله فلا فلجي بالغدو والآصال سيدنا ولا ابن عباس سلطان المفسرين فسر الله من سكي ابن عباس المطلب يعني أي موفلو بيما أي هذه أهل السماوات والأرض نور السماوات من تبلغ عتلي سعوني من بانكو دون تول بيكنا فهم بنوره تعالى يهتدون أتمسك الله نوره كنا ولا ويهداه من حالة الضلالة أكي كنا كي بندي في لودي بوكر ينجون إسكيسا المطلب ميكيسا سلطان المفسرين ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أول فصلية الله نور السماوات والأرض رجال كلموا لا ما كلمة لا تلهيهم تجارة سفاروا بكي ينندي ولا بيع ولا بيع قالوا في رفرم بكي ينندي ورفني وسي سولا عن ذكر الله أطلع في النوم أطلع أقول رجال رجال كل المولكا في رو تسولن دلا عن فوق نالت الله وفي رو فرنت تحت نقول نالت الله وإقام الصلاة أنك سلولندي وإيتاء الزكاة أنك جاكولندي فم بكن يندنا ولا يخافون يوما يكسلن النيام تتقلب فيه القلوب سنم الكلمة لغمنا والأبصار أن يجير لنيالو ليجزيهم الله أصلا سيجو أحسن ما عملوا فغني مال من بارا ويزيد مع سجيد فنا من فضله على فتمان تياتو والله يرزق من يشاء أصلا كمول هرجي من دياتا بغير حساب حنكر سلسة يكون دبوتي والذين كفروا لكم مول من كافر ياتا أطلع فسر لكم إنما سماهم رجالا لأنه لا تصرف فيهم تجارة وهي كناية عن النجاة أكاية تورا رجالا كافوا يكولوا رجال لا تلهم تجارة كلهم وتمن يالنكو فم بكيس سواندينو كيبون على بطوبرا ولم كناية عن النجاة من دركات النيران ومو تامن سر التي أمو في نار التي كو يتنكتا جهنم دركاتول يتنكتا والمال رجال كيولوا مولتد رجال الإسلام فوكو دوكولا بالين رجال أي منفو نينتو ولا مولتي من يالونكو سفارونين وافرو بوكي يكورينو كارت لا مير ارت لا بارو ولا كي دولت عليه ولا كمان كي أتلاقوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله woto ni atalla ko nga codi ban nga taman ser safaro misal kisa jahannama ma min be dimindi mun moti wala dank ni atalla la alisu atalla safar la fa al aqil fa al aqil abi najulo abi fa al aqil ba mama al ijtihad bi amal الشريعه يدركته سريع بارولا واداب الطريقه المسلمات سلونين سلولو سبب الوصول الى انوار الحقيقه ولم سابوتي شفت انه لا حقيقه كل ما يسيجي والذين كفروا مول من كافرياتا اعمالهم ولا بارو كسراب امنتلك كلهم بيتا ليالون
ha men ka ñel dinkira janniaje wulo ko samara ko yelam bara man na ke jiti bari fenno ka fay ko kulumbita sarab ni tar jiti fanjaraji akatra mano kam ba ke ni mano be tamala sa ibla jar ak man ta jele be ji utuma jinta de atla ko wala baraka mun tala ko ka sarab kam ta kulumbita biqi'atin من بكنوتو أبلارين كنكا يحسبه الظمآن من توكا وميرا ماء جيلتي حتى إذا جاء فران نانا وكل بتاكا لم يجدوا شيئا ساترك أمانك فنتي وجد الله عنده أسألت الله ترجيه فوفاه حسابه أثلاثي أجو على كنتبو على كنتولا ولم جمعت نمي يعني كافرياتا على بارو أطلع بكاموتا hanasi kunyima moneki e baro bukamuto ka fuka ka misli mon de bara kunyima balage asla sano adum arjan hanide kunyima ke foro men de bala me so asalama yana ay men fo ye bula wonoma wala mu kunyima ke lati bar ni e bam wala iman son wala be fantu kul kele famatare ika menke abeke sarab abeke kulumbira damati saji jana ay mun te fe ko jelam min dobale 6000 no menna ni foto gi fen tarlaji yomal qiyam la baral men bebe jikri ngala ni foto gi fen tarlaji ibatar la atla be ki kezamot wallahu sariul hisab atla wal konti boro to yata baak alum al konti boro konti bote ko mo kote mo ko wolo la ma aqbal hukmi wa sariul hisab hako al konti boro na ka fa banda jumal kano ka fa mana den أو كظلمات فنو منتلك ديبو في بحر باكن لجي من دين تباكي في بحر لجي أي عميق كثير الماء جي جماعة من يالنك أكون بدينون دي يغشاه موج بابل كابتي من فوقه موج وفرن كان سنتو بابل دوبجي من فوقه سحاب وكل سنتو دوبجي ظلمات ديبو بيجي بعضها فوق بعض دوبلان دوكان إذا أخرج يده نيبلو فندي ودبكور لم يكد يرى إتسوتي لك أجيدو فم ومن لم يجعل الله له نورا ألم النور لا مؤمن يفما له من نور في النور سبحانه ويوم كان له سلوك ألم مؤمن كان لا لكن لا نور رب إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء بردا يوفد همزية يوفد رب إن الهدى هداك ماري كان له مويت لك كان دوتي وآياتك نور إلى كاوكول والمنور تهدي بها من تشاء اسمه لكان دار من دياتك هنا على كاوكول من سمنا أشير يوونيا نيجي ني على مكان نتكلم دلنا ولا من أبو جهل كلا جابان كان أتمم محمد رسول الله أمو جد أنا فيت أنا بيقولوا أنا فيت ترى برا من سون أتى جمالي محمد بن عبد الله أتى محمد عبد الله محمد رسول الله أمو جد وكان دول من ناكن هدا من أطلق هديم ولا أمن ناكن أبو جهل من كلا أمن كلا جد أتى محمد بن عبد الله جد محمد عبد الله دمّا أجمل نيام كنت لقولوا نيومو نسي نيومو نكوكي نيومو أتى ولا جد بركات لا كل جنة كم ورثوا بيري أتبعوا مالهم ألم ترى كلا في من جير كمان أن الله سبحانه الله ودي يسبح له من في السماوات والأرض ثم بيك اسم الله فاسلا متون من بانكورو والطير أن يكونوا صافات يبقى بقول بتنبرين كل قد علم صلاته يبقى أصل الصلاة أبرتجالون صلاته عبادته يبقى أصل أبرتجالون إذا أبرتوبن يبقى أدون تسبيحه أنك أسنان تومن يبيعون كنول بي يرول بي يبيك سبحان الله وإن من شيء لا يسبح بحمده يبيك أطلعته هل من يقول يبيك أطلعته سبحانه وتعالى كسنين دي وسيلو أطلع لون دي ولا دي والله عليم أطلع لوناتي ما يفعلون في غير كمان بارك ولله ملك السماوات والأرض سواء بكم من سيا بطلع ليه سواء بكم من سيا بطلع درون ليه وإلى الله المصير بأصل الولين تادلا وبأصل درنا يا سبحانه وتعالى فلما ديالنا أبو ثابت أقول كنت جالسا عند أبي جعفر الباقر فقال لي أتدري ما تقول هذه أصافير أبو جعفر كون يقول يا نين كنوا كمان فبام كنوا كمان في يارن نبا
عند طلوع الشمس نتلو بولا ما طلوعها أن تلوين كتفابا قلت لا كايكم مالو قال فإنهن يقدسن ربهن إكي ماري توسن يندي ويسألنا قوت يومهن إكي لتلو دمرو إكي أسلا داني ولد سبحان الله يفو ها وكل أكادان دمرو أسمندين براك أتلا تسبيح لدي كأتلا تولف أسنيا كاداني انتو دمرو ولا لكن كلا صلى الله عليه وسلم أكو ناتمن نعم فن أترك توكله لو توكلتم على الله حق توكله لأكلتم كما تأكل الطيور في أوكارها تغدو خماصا وتروح بطانا ها السوري كنوه السوري سبحان الله البريم هذا يقولوا كان فنتابلو بقول ما رينسو دمرو من دولا ورارو بسيلا باتوال على كوسو أزفا نيو كسونين فن دمو فمالا من ديارا فماي أدم بنتو تابولي بل الله سبحانه وتعالى akalo dia lungolu nadu ngande atla latala kokuno latala yame asi nomorindi hande buntun tambudu banto lima buntun fandi man boro jamalla nyoki boto jamalla man la ko ntanke to lan jabi adum penti do be do no lunkili bari fo adum no ndowale lungolu doboro konton si volbe nat latema ni konton tano bi alhamdulillah simo ba tlabul fofo be tarlam ko mo wolom bal fonta ni ngajir mi nyokan doro woto limania bena son lamaro ko samode ntanga talle adu kuros nano men yalla ko itna fo modo mala wallahi xaluma don ko sim moje man bu fla bal kontoto des bu kino bal jufo yama wala safa ko leer abu ko yar bu kino bal jufo man bu fla bal konto yama wala safa ko leer abu ko yar ni ko so ni abna mun ba so ni atna ko tike moto wasala walatinna kilako لا يملأ بطن ابن آدم إلا التراب هذا ما نقول سنمو أكونو فين تعرف في بانكو من كودرون نيا كبروكو يبانكو سوكا ناكورو سورا بانكو يا فاندي وده مال باكونو فاندي ولا أنا بدي أبوك فادي ألا أنتو داوني نيام همام ندلم هملالتي همام من دم لا تعالى الإنسان همام هاكو ألم ترى كلا في منجير كبام نيسانو أن الله قاتل الله يجزي صحابا تك سنتبلو أتلك أبوريندي كاتشنشن ثم يؤلف بينه أثناء كيمور كفن نيوما ثم جعلوا ركاما أثناء سنتبلوتي فترة الودقة إسنا جيجي الماء يخرج من خلالها كفن دي وسنتبلوكنا وينزل من السماء من أثناء جندرك أبو سانتو من جبال بركون كولتو من بجي فيها من برد جلاسو ترفجي فيسيو به من يشاء أسلاما ولا من دياراي فأصرف أتا وسنجي كودين دي أنا ونيمو أتا كودين أمن يشاء مولا من دياراي يكاد سنا برقي على جلاسو كويوكا سوديا يذهب بالأبصار أمول نياموتلا سنجلسو نيكا جيبا كي نياموتلا نيسو غلس تباكي أكمول نياموتلا يقلب الله الليل والنهار أطلقك سوتون انتلو أكايل ما يلمن كافلين فلين إن في ذلك الإبرة كمان باب أولي الأبصار حكي الكسدون كذي الله خلق كل دابة أطلق إنما بيعملوا أتي بيدا ثم كتامة كل ما يدب على الأرض فهو دابة ثم كتامة بانكون ينكام أبيهم دابة تولتي من ماء آيداب كيبون يجلتو فمنهم من يمشي دول بجيبن كتاما على بطنه ككرنتي كنول لكام منكم دسال نو وسيفال ومنهم من يمشي على رجلين دول بجي كتاما سيمفل لكام كهذا ما دين والبنيامين ومنهم من يمشي على أربعين دول بجي كتاما سنان لكام كن ينكم والنين سولين سول فرول بجام يخلق الله ما يشاء أطلق فندا من دياتاي إن الله على كل شيء قدير أسلام كل بين أولاد لقد أنزلنا آيات لكنا آية الجندي بجنات من بكويرين مبجنات من بكويرين والله يهدي من يشاء أطلق مولكا لمن دياتا إلى صراط مستقيم كاسلوك سلوم بتليني ألا ما عليهم كنا ويقولون لكافكو آمنا ننكنيات بالله أتلالا وبالرسول لا تكلا فنان كتوني على مؤلسل عليكي وأطعنا بكمبت لفنا نكمبت لفنا
ثم تولى فريق منهم ولكل مو جماعة كان كودي يكونوا من بعد ذلك بيكولا يكي كودي وكمول منفو وما أولئك بالمؤمنين والمن كان يموت وإن لا تكيلا بكرة ملاك عسوك وات أبو كندو وإذا دعوا إلى الله نيكم من ذكرات الله كان ورسوله يعني على كلا ليحكم بينهم فسكيدي والسكيدي ما كما الله كيديو يعني كلا كيديو إذا فريق من اسمه جماعة يكونوا معرضون كي كوديو كيديو فهموا ولا وإن يكون لهم الحق أنتم لا تتعرفوا يأتوا إليه كلا كان مذعنين بفند يارين مذعنين وأنا متواضعين أفي قلوب مرض ألا كفو كرام البيسون نمر نافكي كرام البيسون نمر أمير تابو فون بكير كيت لبان أم يخافون فون لسنة أن يحيف الله عليهم ناس التي كورين كتيمة ورسوله أنا لكيلا بل أولئك هم الظالمون ولا تونير الله ولا فهم تونير الله إنما كان قول المؤمنين لكن يقول لكم وكذا منتي وكذا منتي إذا دعوا إلى الله نيكم أن لا تلاكم ورسوله أنا لكيلا يحكم بين فاسكي فوز كيدي تيما أن يقولوا سابق سمعنا ناكمو مويل منصور دارو نامويل نكيلا لبنكو مويل وأطعنا بكمبت للفنا وأولئك هم يمالون هم المفلحون ولا نيبا صلال ولا موكتري وانتي ويطيع الله ورسوله نميت لكمبتو أن كيلا ويخشى الله إسلام تالتلانا ويتقي إسلام تانيا الخشية والتقوى خشية ولا مكسلام تقوى والفرنيا تنبتا خشية الله المرتبة تنبتا ويتقي المتقون من سنة الله سلنا من دن سيدا ولا متقوى خشية مسلمون فأولئك هم الفائزون ولا نيبا صلى ولا موكيزال من بكيزال ويخشى الله لما مضى من ذنوبه أن يكون مأخوذا بها ويخشى الله إن خشيته أمريكا تسلني كولا أجنول من تمبندي كان نامو كولا ولا أسلتنا اليوم فلا يولى ويتقي فيما بقي من عمره أنا من تقوى ولا متمثل تطلعني أسيوتو ما بيت أبو كنا كوجا كوتك ولا نسموه خشيته خشيته من تمت ها من تمتا أبسلندي ولا فو أسلتنا كفر كلاي ولا بان أبسلندي ولا بل تقوى المتقي مو مثل تطلعني أبو كنا على تيا دام تكوتك أبو كنا كوجا همه على تبارك كوتك فأولئك هم الفائزون ولا من فسدة بالنعيم المقيم لا من عداهم ولا فسدة فم في من نيموتي من بدومارين أبت لفوفو والظفر أنك ستروك ما حصول السلامة كفرين كيسو فرنتي ستروك أرجل نيمولا كيسو فرنتي يقول واقسموا بالله أتلاكو يكاد يأتلا الكافر جاد أيماني لكروس سوى مالا لين أمرتهم كوني يا مري لا يخرجون بفنت اللي فيه قل أفق لا تقسموا الكنة كالنتي طاعة المعروفة كم بطلب لندن إن الله خبير أطلع بلندن ما تعملون الكم من بارا الله كنتم الكافر أطلع كنفاتا قل محمد لا من أبانك أطيعوا الله لا أطلع كم بطو وأطيعوا الرسول كي أكثر كم بطو فإن تولوا ني كودي والبطروما أن الكلا يمول كمبتو فإنما عليه ما حمل فإن بكلاك عليه دون منا وعليكم ما حملتم فإن فرمات الفرنك يوم القيامة يدون منا وإن تطيعوه ذلك كلا كمبتو تهتدوا السكندر وما على الرسول ففي من ترك كلا إلا البلاء فكلا دي أفضل المبين من بكويري ودما الباكان الكلام نو من ترى كنده كافالي سلوف فلي ولا باكم على هو كله يعملوا توصل على البوليس وعد الله الذين آمنوا على مول ينا على الله من دن كنياتا منكم على كرم وعملوا صالحات بارن يماك لا يستخلفنا كابول جوت سيلا أبي كيتاندلا في الأرض بنكون كنده كما استخلف الذين كانوا مول كنده يمه من قبل من بتول يارو وليمكننا لهم دينهم
اسمع فندر كيلا دينولا كما فنديلا دينولا الذي ارتضى لهم ادويتي دينو من سلو تعالى ولا يبدلنهم اسفلندر كيف من بعد خوف من اسلامك ولا امنا فتيالا سنم تنكموتي يعبدونني اذا تلابدوا ولا يشركون بي شيئا يتفلك فلما انفنا ومن كفر من كافر يا بعد ذلك وقال فاولئك هم الفاسقون ولا فاسقون حاتم الأصم قال له ولي با موني ما با أكو من ادعى ثلاثا بغير ثلاث فهو كذاب وما يكوسا بكلي يكوي مولتي كوسا بتيبول إمارين فنوش ما ادعى حب الجنة وما ينكل كونتين أرجنا كنول من غير إنفاق ماله فهو كذاب يكوي لنا فلو فنبلا إمارين مولتي ما يدعى حب الجنة من أرجنا كانوا لفت أرجنا لباكي كوفو من غير إنفاق ماله اللي كنت لنا فلو فنبلا فيش أرجنا فهو كذاب من فنول ما يدعى محبة الله مو يأتي الله كانوا كلي كنت أتى الله كانوا باقي لفت الله كلي لفت الله من غير ترك محارم الله أدري ما الله حرام كل تجي فهو كذاب إما يوم فنول بقول يعني أكو ما يدعى محبة النبي مو كلا كانوا كماندي يكون كلا كانوا باكر إيه كلا صلى الله عليه وسلم كانوا باكر من غير محبة الفقراء ثم الفارول فهو كذاب إما يوم ولول كلا مفارول نين أتوقع كلا كان فارول لم كلا تانيول يوم القيامة شوي فانا كان نالي بعد نكون يوم فارول لم أصلا يفارول ولي فارول يكمل فا إكام بدكو إلا كتو مبيبول إلا كتو لا ساوي إلا باركولا سابوي مهاني أطلع لينك فوارودي أكيد فوارودي ما تما فوق ليه ولا يوم على علم من تقول نسم ولا سما نلون ولا سما نبارك ولا سما يوم موتا يكجد مول فتى ونقول نيجي تولا يوم القيامة إسنا ولا نكلا بكف كلين كلا نفوارو اللي بقول يوم القيامة وكيش فوارو كانوا نقول كلا كانوا فوارو كانوا يو فصلالكو أقول من كفر بهذه النعمة وجعل حقا الذين قتلوا عثمان أقول من فلوين النعمة من أصل ديم ولا من فلويا نكري ولا مولت من سيدنا عثمان فار رضي الله تعالى عنه فلما قتلوه غير الله ما بهم من الأمن أطلع إلى مندرك نيوم بكم لمنيام بكم على أبوندي كان وادخل عليهم الخوف أسلم دنديتو الذي رفع عنهم حتى صاروا يقتلون بعد أن كانوا إخوانا إذا ما كده أطلعوا لمنيام بوندي كان فكده ملتمي دما كان يوفى إذا بعد يأكله دما الموت كان يوفى والله تعالى لا يغير نعمة أنعم على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم حتى الله كان نعمة بوندي مول ما من ديلا فني فما يلبن دلوك كولا من بين نيلتو بحديث هذا إذا وضع السيف في أمتي إلى كنيه فما لما أنتو كان لا يرفع عنها إلى يوم القيامة أتبرج يقول لك بجاني يوم القيامة ولم عثمان فاتي عثمان سيدنا عثمان بني سيدنا عثمان مسلم مول يافا من يالون كل من كمسلم مول كان خوارج سيدنا علي فا يمول من يالون أصحاب الدار إن رجي دار عثمان لكل عثمان فا من كمسلمتي يبدل تله كلنا نادوم سيدنا علي لمعاوية تام وكلو فولا نيوكا كان يوفا وكلو هنك باب كيرين نكتا كفولاتي يندول كيف أنكم عندي قلت لهم شيعة علي يندي يندول قلت لهم سنيولتي إن معاوية هنك بي أكلو بكيرين كلام بكيرين يمن بي ممكن لهم هوتو ولين سنيول بكلو لجي هنك باتو كيرين ولا أنا ما لين دما هيرام بفاتارولا سعودي بفاتارولا إماج سنيول سعودي يولتي يندول شيعة ولتي وأقيموا الصلاة والسلام وآتوا الزكاة الجكودي وأطيعوا الرسول الكلا كمبتو
لعلكم ترحمون لو بده فالسك نيما مولتي لا تحسبن الذين كفروا كان مولجي كمان كافرياتا معجزين كل ساعه طلبوا المدن نولد فالسات كوريلا كانوا ميرا أطلعت كورلا مورا فنا في الأرض بكون ينكا ما وام النار دمبالا من كورسا بلاد ولا بئس المصير تعاد كراجة ويات نعوذ بالله وعلم أن رسول الله يسير لك قال لك كده قد دعا جميع الناس أمول بك إلى الله تعالى ما ذكرنا كده وإلى توحيده أكرت لك لما عنده طاعتي أنا كرت لبر فأجاب من أجاب دول يدانكم من يدانكم وهم أهل السعادة ولا كنا ديادون كولتي وأولهم الصحابة يفعلوا من ولا مصاحب ولتي من صوت الكلامة رضي الله تعالى عنهم لما طلع الدنيا لهم وأرض من أعرض دول يكودي من يكودي وهم أهل الشقاوة ولا كنا كيادون كولتي وقدمهم الكفرة كافر اللي بيناتهم والمنافقون النافقون المؤثرون من جمعنا كافرون المن كلا جمعنا نيويا من كلا جمعنا بنت ولما هربوا من باب الله بري بري الله بندا من لوجي بتاك طاعتي ابتو تجو سابلا ان كلا كمرو سابلا وصروا عليه جمعتهم اقبهم الله تعالى لا ينكم كتي عاجلا ترياك حيث قتلوا في الوقائع يفا كل كنوتو واصيبوا ما لم يقتل ببالهم عليه ما فن ايميل لا مما فانظر كيف ادركهم الله تعالى عجيبات لا يترن جمع فلم يعجزوه على من قريل النوم كما ادرك الامم السابقه كما انت سبب من اي هلك اي ترن جمع واصيبوا اي ما ينكتولا نسأل الله أن لا دان أن يجعلنا من حصين اسمتي أي إن كانت تنكو تتوكل على ما تلاقيه نسأل الله تعالى أن يجعلنا في حصين اسمته ويتغمدنا برحمته ويحرسنا بعين عنايته آمين يا رب العالمين يا أيها الذين آمنوا أسلموا من تنكنياتا يستأذنكم الذين موسى يتوب لجنين كالبول ولمو قال كلمة تندكو مبدونا الذين ملكت أيمانكم الله كانوا لمن مرة يعني كانوا الفاكم يكتم بابور ولا كفلو ندم بام والذين أنموا من لم يبلغوا الحلم من سيبوما من سوت سيبوما بالكيا منكم عليكم ثلاث مرات سياسة من قبل صلاة الفجر جنن فجر بصلاة يبدون لك باكم بابور ندم بام هذا الله ولا فيها بقول أنا وادي ما كلا فارو لندي لبلو كان لو كانوا باكي ها موكي وراكي فنيندين نبت نلاك موتمو ينتاجل تقول نينلا من الظاهرة سلفنا واتو لو كان دي باكي موكا دي بمو ينين بفرندنا لا بوكون نبت نلاك أكلم كان دي فلو نبار سلام أشياء أين سلام وصلوا كولا يوات سبون وات لتمن يارنكو ke bal katra bi siring ila dinkirato ni la musolu ini fa ila hajolla mo di isajul to bula ñan janni ka dum ko salatu awratil lako o ma le ngay be sabal ma di o tem wolti ni ka dum mo ka o tem wo ta ngay bari mo taraji asi wura kan di akama astara satra kulo fan woto ñanta na ko wati yo male wati be yalla ka ma ko wato laysa alaykum wala alayhim junahun جنوب ترى له علي بي بعدهن والكولا واتو الكولا توافون عليكم مرمرنا لموتي عليكنا بعضكم على بعض دول بدول كان لذلك يبين لكم آيات أسلك بآيات كل العلم والله عليم حكيم ألم لنا بعد كتلاوة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أقول إذا وصى الله عليكم نتلا يرواندلو كي سورة فملا جات كندي على فمبلا وسعوا على أنفسكم أي يرواندلو كي الفمل ولا ما لديمال مي على يرواندلو كي ديمال فني سدمرو لا يادوم سفانو لا يادوم إديما فمبلا بولي بولو جا إتي بادي إتي ديمول دي فمو ديمال سمرو ساندي سدنيكا ساندي han salo sina ke ma ko la fento ala be buli
وانا فاهمني ويقال اليسار مصدر للنساء أكو يا فلك الصنيع أكو صوت يالله لاستيلاء شهواتهن على عقولهن إلى النيدي على ينكو كمالا إلى حكيلو كم الحديث كلاكو إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده أطلقوا على فكرة نيمو نوجال جمبا نطلع نيمو جمبا كذلك كندورو نطلع نيمو جمبا سبتا كندورو كن يمادو الله نيمو نما من ديلا woto ko nemo jayo mente wala mo ka dum bari isa ni ka kende dunna ada be bulle sonna dunna alla nemo ka ma bul atullah man le fol يعني إذا أتى الله عبده نعمة من نعم الدنيا فليظهرها من نفسه وليلبس لباسا نظيفا يليق بحاله ولتكن نيته في لبس إظهار نعمة الله عليه أكو من أسمعكم أنت الله جونسو نيمول دنيا نيمول تفنى ألان كان مندي يفهم بلا وليلبس لباسا نظيفا فانسلمو دوم يا من سيبين إلى الحرام إلى نيان يفعل كي ودوم تجنتكو كأصلا نيمو بوندي كا نيمة تمالي ما جاي لكم فنيمو كذا مولتي ليقتله المحتاجون لطلب الزكاة مولتي ولي نوفل من يالونكو حاجو بيلا فاستي داني نوفلنا بدك فونتول دوم نافلو بدك فهم فونتول دوم مول جواب دي داننا ها بنياما ها يكون فندم والله فندم كلا صلى الله عليه وسلم آية بانكي كوتنكي أكو مرهم بالصلاة وهم قبنا وسبعين آيات دي اليوم السر والنبي سنجي ورولا واضربوهم على تركها وهم أبناء 10 علي بوسا نيمان سلوكي سنجي تام إنما يؤمر بذلك إذا يأمر ولا ليعتادوه فيصدر سلولا تكنوا لن يأمر بس استدلال ويسر عليه السنة بعد البلوغ ني بالك ياتش ولذا كره الباسه ذهبا أو حريرا لا يعتادوه ولا نكون كدنو كاسرين دي كانيران دي سنولا ولا حريرو أمن ينا كدنو دندو ولا كذا دلالة والاسم على الملبس جنوبهم بجد أموال يمي أسيرين ولا إدي مو إسانغ نياندي بل حرام ده كان نياندي ولا نادل تولا ناكبات أبو كلب دم ماكلا سامركو وداتله وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم لندن وسيدة مغمة إلى أطفال الأحرار فليستأذنوا سجلتوا بلارنينك كما استأذن الذين كم سجلتوا بلارنينك جميعا من قبل من الفترة كذلك قالت لك يبين الله لكم آياته كلا آية الكوين دالما والله عليم حكيم أسلم لنا بعد تكيد الله حسين بن فضل لنا با أبدا خلفاء والجم خلفاء الراشدين من خلفاء المنيال بن العباس لهم هذا تاكن ترى لنا جماعة بجي لأنه لفتك ديام فأحب أن يتكلم فمنعه أميرو كايكو كان ديام فقال أصابي يتكلم في هذا المقام لأنه سيديام ينسيد لهم أيوة فأميرو فقال كايكو إن كنت صبيا فلست بأصغر من هدهد سليمان نندم دينين سليمان لا هدهد من ديامته من دياوتي ولا أنت أكبر من سليمان تلم فنم فهم ورا سليمان تكو هنا قالت ملام لاكو أحط ما لم تحط به وجئتك من سبعين بنبأ يقين دين أكايكو أحط ما لم تحط به نقول لي سليمان من النصف نقول إن كتر لوندلا نقول لوندي فودي لوندي من يالونكو إما لون وتو أنت جانا دياب هشام بن عبد الملك أكو يزيد بن علي أكايكو بلغني أنك تطلب الخلافة يزيد بن عبد الملك من سكى ولمو أمير المؤمنين لما تهجمانه أفرنكو يزيد يكو
بلغني انك تطلب الخلافه نا موي كويك خليفه يا لني خلافه يفعل نفتك ولد ولست لها باهل لمن كادوم كيتدي قال لما اكاي منات نيوفو قال اكاي لانك ابن امه جم مسودي ولا مويتي ابن امه فقال اكاي فقد كان اسماعيل ابن امه كان النبي اسماعيل جم مسودي ولا ابن امه واسحاق ابن حره اسحاق مفرم مسودي ولتدي قد اخرج الله من صلب اسماعيل خير ولد ادم صلوات الله عليه وعليهم اجمعين بدات لا مو بوندي اسماعيل كوتو من كف دافع بيدي انا لا نيمون كفروا كبي سلام امالكم جابوا ها يالهم عبد الملك هشام بن عبد الملك مو امير المؤمنين عفو زيد بن علي اقولكم يتكنوا لا خامل المؤمن كان جم مسودي يبقى جم مسودي أمانة جرنا نتاجي أكايكو إسماعيل عليه السلام جم مسودي ولا مكو إسحاق مفرم مسودي ولا صارت لي إسحاق ولو هاجر يه إسماعيل ولو بدأ فهم سمعنا برجوا على بال إسماعيل كان بدون شكله والقواعد من النساء أطلق على مسلم يانكو من بسيرين مسلم يانكو بسيرين لا يتفضل لك ولا يتلين سلا كوري من تيجي سوجا كوتك أي القاعد التي قعدت عن الولد وعن الحيض وعن الزوج مسلم يانكو إسيدا فتوى مالي يتلين سلا كوري من كفنتلاتي نمال يرول فندين ونستعففنا إذا فهمت يفهم كان خير لنا ولا في زمان تياتي والله سمع الله مولى بات عليم لنا با واتو سيدا نالو يقول صدق الله العظيم ولا رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم اجدادنا وارحم اخواننا وارحم اخواتنا وارحم كل من اصانا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي